يلا نعمل تورتايه حلوه والديكوريشن بتاعها حلو ومختلف. يلا نبدا السنه الجديده بتورتايه حلوه. يلا بينا على الطريقه والمقادير. فكرتها احنا عملنا كيكه شوكليت وكيكه ريد فيلفت. هنعمل اول الريد فيلفت. هنحتاج 3 بيضات ومعلقه صغيره فانيلا، كوبايه الا ربع سكر، نص كوبايه زيت، لون احمر هنحط تقريبا معلقتين صغيرين ل3. نضرب بقى كل المكونات دي السايله دي مع بعض. نروح حاطين كوبايتين دقيق كيكه، وبعد كده معلقه كبيره كاكاو، وبعدين معلقه ونص بيكنج باودر، وبعدين كوبايه الا ربع لبن. نضرب كل المكونات دي مع بعض هيدينا اللون الاحمر الحلو ده. بعد كده نعمل بقى الشوكليت كيك. هنحتاج برضو 3 بيضات، معلقه صغيره فانيلا، كوبايه الا ربع سكر، نص كوبايه زيت. بعدين نضرب كل المكونات دي مع بعض كويس، وبعد كده نضيف كوبايتين دقيق كيك ومعلقه ونص بيكنج باودر ومعلقتين كبار مليانين قوي قوي كاكاو، كوبايه الا ربع لبن. هنضربهم كويس لغايه ما الدقيق يدوب خالص في الخليط. في صينيه مقاس 24 مدهونه زيت كويس هنصب الخليط بتاعنا، وبعد كده ندخلها الفرن على درجه حراره 180. هتقعد في الفرن من 35 ل 40 دقيقه. بعد كده بقى نسيب الكيك يبرد خالص خالص. لو عايزين تبيتوه ليله هيبقى افضل كمان. بعد كده نروح محضرين الويبنج كريم بتاعنا. هنحط حوالي ربع كيلو كريم شانتيه، عليه 5 معالق كبار سكر، كوبايتين كبار ميه متلجه. بعد كده نضربهم كويس لغايه ما قوامه يتضاعف بالشكل ده. وبعد كده ندخل الويبنج كريم بتاعنا التلاجة ساعة ونص علشان يمسك كويس، وفي نفس الوقت بيبقى سهل معانا في الفرد على الكيكة والكيكة بتشربه كويس. بعد كده نبدأ بقى نطلع الكيك بتاعتي. انا كنت قسمتهم. انا بقسم الكيك بتاعي بالخيط، بحط الخيط حواليه اللي بنخيط بيه ده، حطه ونروح شدينه. هتقطع الطبقات بتاعتنا زي ما احنا عايزين. بعد كده رحت حاطه اول طبقه هنحط كيكه شوكليت واسقيها عسل اللي هو الشربات بتاع الحلويات الشرقي. وبعد كده حطيت الويبنج كريم وعليه صوص فادج، وبعدين حطيت طبقه من كيكه ريد فيلفت، وبرده احط عليها شربات وويبنج كريم وصوص فادج. هنفضل بقى نعمل طبقه شوكليت وطبقه ريد فيلفت لغايه ما نخلص الطبقات كلها بنفس الشكل ده. وبعد كده بعد ما ارص الطبقات كلها اروح مدخلاها في التلاجة ليلة عشان تمسك كويس في بعضها. بعد كده نطلعها بقى تاني يوم، عامل لها كفرج كلها من فوق لتحت بالويبنج كريم بتاعنا. وبعد كده نبدأ بقى نعمل لها ديكوريشن اللي انتوا بتحبوه واللي بتفضلوه. انا عملتها بالشكل ده، حطيت من تحت وردات، وبعد كده رحت عامله لقطعتين شوكولاته تقريبا حجمهم 50 ل 60 جرام وحمام مائي لغايه ما دابوا. وبعدين رحت حطاهم بالشكل ده على الكيكه ورحت فرداهم من فوق. وبعد كده كان متبقي عندي شويه ويبنج كريم، رحت حطاهم وردات بالشكل ده وبس، وزوقتها بالشكل ده. والكيكات الكبيره دي عموما لتجمعات عائله، يعني لو حد عنده سهره وكده يعملها هتكفي وهتبقى حلوه جدا جدا. وعشان تطلع بسهوله والشوكليت ما تبص وتتكسر منكم، يا ريت تبقوا بس مسخنين السكينه، يا اما حاطينها في حمام ميه، يا اما تحطوها على النار تسخن بس عشان تتقطع بسهوله ما تفرفتش معاكم الكيكه. شايفين بقى هي من الطبقات باينه من جوه ازاي، شكلها حلو ومنظمه. ما تنسوش بقى تقولوا لي رايكم فيها ايه لما تجربوها، وما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب. وبالهنا والشفا.